يا باكوت روح يا شباب. هذا من يلعب رش، هذا يلعب رش طبوري. بالفوق بلاي سنايبر. لا بلاي سنايبر. انك خطأت يا هلا يلا. اوه بلع لا. لا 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 منه. يا ولد يا ياسر تبجس. رمية اضرب يمين ولا يسار. spree for the red team. يا باكوت من اللي برش في الاخير؟ باكستان هذا يبي يخنقه لين اطلع والله غبي.